عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في اول فيديو في جيجرز جاي. الفيديو هذا باش نعلمكم كيفاش تركبوا بي سي جيمر وحدكم في الدار من غير ما تمشوا لحتى حد ياخذ لكم فلوسكم ولا يضحك عليكم. دونك بطبيعة الحال باش تركبوا بي سي، اول حاجة لازم تعرفوها اللي انتوما لازمكم تختاروا القطايع اللي يركبوا بعضهم. رد بالكم تمشيو معناها تشريو قطايع يجيو تجيب منه وتركب بي سي، راه ما يجيش كيف الحكاية. لازم تدخل سيتات وتقرا الحاجة هذيا باش تعرف تركب البي سي نتاعك. دونك نبداو كل مرة نجيبو كومبوزون. أول حاجة بطبيعة الحال المذر بورد، كارت مير هذه MSI زائد 370 جيمنج بلس، كارت مير عادية تلبي احتياجات الجيمر. الرسوم نتاعها مش غالي برشا عادي لو كان قارناها بالكارت مير اللي في نفس الجينيراسيون نتاعها واللي سوبورتيو اللي سات قدام جينيراسيون اللي تروها واللي كيسان. بالنسبة للمخ نتاع البي سي نتاعنا اخترنا لكم المرة هذه ايسات كوتيام جينيراسيون قوي برشا معناها للمونتاج وللجيمنج، يعاونك باش تخدم اللعبة على الترا والهاي من غير حتى مشاكل، وحتى في الرندرينج في الفيديوهات يعاونك في المونتاج برشا. وباش البروسيسور هذا اللي سخن مش ما تصيرش فيه مشاكل في الهيفي لود، دونك ولينا استغنينا على المروحة اللي تجي معاه واللي هي معناها كاين لا يوزلس في الهيفي لود، ولينا استعملنا الوتر كولينج هذه اللي هي كروزير، والله نسيت اسمها 105 H 105 240 ملم، حاجه قويه برشا كيما ترى فيها في المونتاج ترى باش تركبها. وباش البروسيسور نتاعنا يخدم بالبرفورمانس اوبتيمال نتاعو اخترنا له رامات باهيين هايلين برشا واللي هما جي سكيل 3 رامات RGB مزيانين برشا. يركبوا البي سي تراو كيفانهم معناها حلوين، ونحن في الناس فنانين كيما تعرفوا انتم ونحبوا الجماليه والذوق العالي، هكا علاش اخترنا الرامات هذوما واللي بالمناسبه ربحوا احسن جائزه رامات في اوروبا في عام 2007. دونك تو نتعداو لاهم كومبوزون عندنا واللي هو الكارت جرافيك. الكارت جرافيك هذا بالنسبه للبي سي تاعنا ما تسمعش، واللي هي 1060 6 جيجا MSI جيمنج بلس. كارت جرافيك يعني الديزاين تاعها حلو برشا، فيها دبل فان قويه برشا، تخدم لك لعب في الالترا. باش نجمو ناليمونتيو لي كومبوزون هذم الكل اخترنا بود اليمونتاسيون او باور سبلاي كما يقولوا بالانجليز، حاجه مزيانه برشا اللي هي الكورزير RM 750 X. الكومبوزون تاعنا الكل باش نخليهم لبرا نحطوهم في بوتي، البوتي هذه اللي هي صغيره برشا وخفيفه ظاهرني من ZX T450 نوكتيس، حاجه عملاقه في متوحشه جمله. نتعداو للمونتاج من بعضنا كيما قلت لك. النسوان تاع القطايع كل كاو من الشريط تلقاوهم في الديسكريبسيون في الفيديو، ما تنساوش باش تعملوا طلب على يعجبوك، ولا اكثر القطايع جبت معاهم بوتي من الخارج على خاطر النسوان تاع تونس ما يقدروش. اول حاجه باش نركبوا البروسيسور في الكارت مير، نحلوا السوكت الموجوده في الكارت مير وناخذوا البروسيسور نقابل المثلث اللي فيه مع المثلث الموجود في السوكت ونركبوا بالسياسه، وردوا بالكم تشدوا من اللوطه باش ما يفسدش. تسكروا السوكت كيما لقيتها من الاول وتنحيوا البلاستيكه، وهكا البروسيسور نتاعنا يبدا راكب في بلاصتو. بعد نركبوا الرامات في بلاصتهم، اول حاجه نحلوا البلاستيكات الموجودين في الاجناب نتاع سلوتس، ونقابل الفراغ الموجود في الرام بالفصل الموجود في وسط السلوت، وننزلوا على الرام بالشوي لنسمعوا حس التكتيكه. PS كيف يبداو عندنا زوز رامات ديما نختاروا 2 سلوتس من نفس الكولر. بعد ما حضرنا الكارت مير جي الوقت اللي باش نركبوا فيه لي كومبوزون تاعنا في البوتي. اول حاجه نحيو السايد بانل، وكان بولار ولا بلكسي جلاس ردوا بالنا عليها على خاطرها سونسيبل برشا وتجي تتكسر. واول كومبوزون بدينا بيه هو البوتي ديمونتاسيون، وكان عندكم باور سبلاي فول موديولار كيف اللي عندي تركبوا الكيبلز اللي حشيتكم بيهم من الاول، سينون تحطها في بلاصتها وتكبسوا عليها بالليفيس اللي يجيو معها.
I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love with you. بعد نجيبوا الاي شيلد ونركبوا في بلاصتو، وردوا بالكم لا تركبوا الكارت مير قبل، سينو باش ترسيلكم تنحيو فيها باش تركبوا الاي شيلد. وقت نفكسيو في بلاصتو نجيبوا الكارت مير نتاعنا ونقابلوا لي ترو الموجودين فيها بالبلايص نتاع لي فيس موجودين في البوتي، ونكبسوهم بالباهي من غير ما نتقاو عليهم باش الكارت مير نتاعنا ما تكسرش. وتوا جا الوقت اللي باش نركبوا فيه الكارت جرافيك في بلاصتها، نحطها في البي سي اي اكسبريس سلوت ونكبسوا عليها بالليفيس بالباهي باش ما ترزانش على الكارت مير وتكسرها. بعد ما كملنا ركبنا لي كومبوزون نتاعنا الكل في البوتي، نرجعوا السايدز والفرونت بانلز في بلاصتهم كيما كانوا راكبين، وهكا يكون البي سي نتاعنا ريدي تو جو. واخر ايتاب تركبوا البي سي في الضوء وتجربوه، وهاكم تشوفوا الريزالت قدامكم. وهكا نكون وصلنا لاخر الفيديو. كان عجبكم ما تبخلوش علينا بلايك وشير، وكان عندكم اي تساؤل حطوه في الكومنتس، واعملوا سبسكرايب لتنضم للجيجرز جانج. اند بيس.